بتعرفي زهرة، حاسة بالذنب لأني قلت لك تعطيه فرصة تانية. لا حبيبتي، أنت شو خصك؟ بتحسي بالذنب؟ علي أنا اللي غلطت. أنا هبيلة لحقت قلبي، صدقته وثقت فيه بسرعة، خليته يضحك علي. بشرفك زهرة، حاج تقسى على حالك. لا لازم أقسى، بدي أقسى مثل ما كنت قبل وأكثر. أنا من هاللحظة وبالرايح ما بقى بوثق بحدا. شفت خيالي، خيالي ما رح أوثق فيه. ايه بس أكيد مش ميسم اللي سرقت المصاري. والله ما بقى بستبعد من حدا شيء، إن كانت ميسم ولا رشا ولا لينا ولا ابتسام، كل وحدة منهم عندها قصة وعندها حجة لتاخد المصاري، كل وحدة منهم ناطرة الفرج وبيحلموا بهيك فرصة. ليش لا استبعد؟ مين هيدا؟ ألو. ايه زهرة، معك مرام. أهلاً، وفرت علي فتش على رقمك، كنت بدي أحكيكي. وينك أنتي؟ مش مهم أنا وين، تفضلي لاقينا على الصالون على الساعة 1. اطلع. هيدي مرام يلي خبرتك عنها، قرابته لأنس مدري حبيبته، الله أعلم شو بتكن له. شو في بينك وبينها؟ شو بدك منها؟ أوف، بدي منها كثير، منها ومنه. دخليك؟ وليش ما بتكون هي اللي سرقت المصاري؟ ما كان في حدا غيرها حد الصالون لما اجوا الحرامية. شو بيعرفك ما تكون اتفقت هي وياهم لتقلب عليكي قدام أنس؟ ها؟ ايه ممكن، فيها وجهة نظر. مامي حبيبي حبيبي جبرني صباحو، يوي دخلك أنا. امتى جيتي؟ جيت امبارح بالليل، كنت انت نايمة غافية ما حبيت وعيكي، جيت غليت حدك كل الليل. برني برني شو اشتقت لك انا، يا روحي يا روحي يا روحي. حبيبي يلا فوتي غسلي وجهك وفرشي اسنانك وتروقي، هلا بلحقك. تعي يلا روشي روشي. كيفك زهرة؟ كنت عارف اني رح لاقيكي هون. شافتني دخلك؟ لا ما خليتها، ما هي اصلا شافتك مرة واحدة كل حياتها، اكيد ما رح تتذكرك، وما عادت شافت صورة وجهك الحمد لله. كنت حمار